راديو باب جديد. نسعد، مرحبا بك على موجات اذاعة راديو باب جديد. مرحبا بكم، مرحبا بمتابعين راديو باب جديد وجميع راديو بريخ الكل. لسعد، يظهر لي فما مدة تقريبا أكثر الكلام والحديث أنه لسعد فما إمكانية كبيرة أنه يلتحق بفريق في تونس، يعني اللي هو النجم الرادسي. لو كان تعطينا الصحيح من الغلط في الموضوع هذا لسعد. والله bon، انا كيف الناس الكل، معناها هكا j'étais surpris، معناها كي سمعت الخبر هذايا، العباد تحكي فيه معناها على معناها المواقع التواصل الاجتماعي وهذا شيء على الفيسبوك، معناها ناس تحكي يقولوا لسعد صاي ماشي الرادس، وهي معناها اشاعات ما فماش منها. وانا معناها تويكا قاعد في النادي الافريقي، وبحول الله معناها فما معناها possibilité كبيره، معناها قاعد باش نجدد العقد نتاعي القريب، وكاو معناها الاولى معناها جمعيتي قبل الناس الكل. وما فماش، انا ما جاني حتى contact من عند رادس من حتى équipe اخرى معناها officielle، juste كلام مع العباد معناها يحكيو معناها على الفيسبوك، c'est tout. معناها وانا ما تعبتنيش الحكايه، خاطر tout simplement ما حطيتهاش معناها ما خديتهاش معناها sérieux الحكايه، معناها عديتها وكها. الأسعد، شفنا يعني الفرع رجع ال coach منعم عون، وتعرفوا منعم يعرفكم برشا وتعرفوه. الأسعد، يعني عندنا ماتش مهم ياسر نهار الثلاث، وإن شاء الله باش يخلينا يعني ندخلوا في ال course باش نحافظوا على ال titre نتاعنا. كيفاه توصل الأسعد التحضيرات اللي؟ صحيح، احنا تويك ما رجع لنا المدرب نتاعنا، معناها نتاع النادي الافريقي، معناها في السيد منعم عون، وبالطبيعه باش نفرحوا بعودته، معناها خاطر ولد النادي، و معناها وتعدينا بفترات معناها خايبين قبل من بعضنا، وتعدينا بفترات باهيه من بعضنا، وعندنا معناها نقولوا احنا des souvenirs معناها مع منعم عون. وما تنساش ال série نتاع التيتروات اللي قاعدين نهزوا فيها تويكا، اول ما بديناها وال saison بديناها مع المدرب معناها منعم عون. ال groupe نتاعنا هو اهم حاجة تويكا، ال groupe اللي احنا حافظنا على ال groupe نتاعنا، معناها نتاع les joueurs وكل شيء. يعني حتى فما des joueurs خرجوا ولا حاجه، mais قعدت معناها l'effectif معناها قعد واقف، معناها كما نقولوا احنا على ساقيه، وموجودين des joueurs معناها بالاضافة نتاع peut-être تاع المدرب ان شاء الله منعم عون، نرجعوا في ال course باش نحافظوا على اللقب نتاعنا. ماتش نهار الثلاث، bon، باش نحطوه في الكادر نتاعو قبل كل شيء، هو juste معناها ماتش نتاع ال point bonus، باش العباد ما تكبروش برشا، ولكن عندنا احنا هو بالطبيعة لقاء كبير، تحب ولا تكره ديما يقعد الكلاسيكو النادي الافريقي النجم الرياضي الساحلي، وعازمين ان شاء الله، عازمين باش نجيبوا ال point bonus وندخلوا معناها باريحية لمرحلة التتويج ان شاء الله. نسعد، نخليك كلمة الختام. والله الرسالة انا نوجهها لجماهير النادي الافريقي، يلزمهم يرجعوا الثقة فينا. ال section هذه صحيح قاعدة تمر معناها بفترات صعيبة صعيبة صعيبه، نقولها بالحق صعيبة برشا، صعيبة برشا علينا، حتى les joueurs تحب ولا تكره، معناها ثم des sacrifices، ثم كل شيء عملنا، وهذا كله مصلحة النادي. نطلب من العباد معناها اللي موجودة الكل تبع في ال section هذه تزيد تاخذ معنا اكثر، ونطلب من ادارة النادي بحول الله معناها نواصلوا في يعني الخدمة اللي قاعدين نخدموا فيها وهذا كل شيء، وهذاك هو، وان شاء الله بحول الله فما كان الخير. ان شاء الله الاسعد مشكور، وان شاء الله زينا نهار ثلاث قدر ان شاء الله. ميرسي، عايشك، بارك الله.